اليوم غن partager معكم واحد القصة ديال واحد السيد اتصل بيا في التليفون، من الناس اللي كيتبعوني، ومسكين عيط لي في التليفون وتيبكي بهذا الشيء اللي وقع له، وبغيت نعاودها لكم باش ما تطيحوش في هذا المشكل اللي وقع لهذا السيد، وتبع معايا حتى الاخر باش تفهم السيد شنو وقع ليه. المهم هذا السيد كيسافر ديما لاوروبا هو ووليداتو، مرة فرنسا، مرة اسبانيا، مرة البرتغال، ديما كيسافر. وللاسف اشنو تيدير؟ واحد الخطا كبير واغلبيه ديال الناس تيديروه، هو الناس ملي كتبغي تصرف فلوس كيصرفوها noir، يعني عند الصرافه اللي كيصرفوا en noir، وهذا هو المشكل. هذا السيد هذا ملي صرف دوك الفلوس النص ديالهم تقريبا طلع ماشي يعني falsifié، يعني مزور. وكيفاش غادي يعرف؟ حتى غادي يوصل تما بعد ما مشى لاسبانيا ودخل لشي مطعم وكيتعشى هو ووليداتو، سالا بغى يخلص، للاسف كيكتشفوا هذوك الناس اللي في المطعم بان دوك الفلوس مزورين، تيتصلوا ليه بالبوليس وكيجي البوليس وكيعتقلوا.